قطار ريال مدريد لا يمر الا مرة واحدة في العمر. تعال ابن السلملقة، تعال ابو القطار، قطارك صاير مثل كيات باب المعظم، تدري لو لا؟ يعني انت بال 2005 بعد ما مكتشفين الذلة، يعني الذلة بعد ما حد يعرفها. وروي كين ذالكم. بوفون نزل درجة ثانية، درجة ثانية، يعني شلون الكوت هسه نزل درجة ثانية وما اجاكم. توتي حتى سادة ودوا عليه، نقلوا وادم خيره على توتي وما رضى، مرارا وتكرارا حتى بالفصحى. واهس ماكو عندي ولا صبر بالروح، من بعدوا علي وشالوا احبابي، كل هذا وبعدنا انقرب اول صيت، ما ذليت روح الجيب تنبابي. خذ قطارك.